لكن البعض يعتقد أن البخل هو البخل بالريال والدينار. هناك بخل قميء قبيح ينم على قلة الإيمان أحيانا والغفلة في أحيان كثير. إنه البخل بالصلاة والسلام على خير الورى وخير من وطئ الثرى بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام. يقول صلى الله عليه وسلم: أتدرون من البخيل؟ الذي إذا ذكرت عنده لم يصلي عليه. صدقون وأنا الآن أتحدث عن الصلاة والسلام على رسول الله البعض لم تتحرك شفتيه وما صلى عليه، صلى الله وسلم وبارك عليه. إن نبينا عليه الصلاة والسلام له معروف علينا، أنقذنا الله به من النار إلى الجنة، ومن الظلمات إلى الهدى، ومن الضلال إلى الهدى.